أوتوسان شرب للقحة الناشفة والقحة الرطبة، مصنوع من الأعشاب. الجرعة مالته يبدي من سنة إلى 6 سنوات، نعطيه 5 سي مرتين إلى 3 مرات باليوم. 7 سنوات فيما فوق نعطيه 10 سي مرتين إلى 3 مرات باليوم. لحد هسه ماكو معلومة تقول إنه مكونات هذا الشروب تأثر على الحمل، ولكن مع ذلك لازم نستشير الدكتور قبل استخدامه، لأن أي شيء يتعلق بالحمل والرضاعة لازم نستشير دكتور. وإذا شخص كان عنده سكري هم لازم يستشير دكتور، لأنه بنسبة من السكر. وسلامتكم.